السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يتجدد بنا اللقاء مرة أخرى في سلسلة الرد على المشككين في كلام الله سبحانه وتعالى المحكم المفصل القرآن الكريم. فدائما وأبدا يقال أن الأحداث في كلام الله سبحانه وتعالى تتكرر، الحدث الواحد يتكرر مرتين، 3 مرات، 4 مرات بألفاظ متغيرة عن الحدث الآخر في حدث واحد، أي أن الحدث الواحد يتكرر بألفاظ متعددة في صور أخرى، كما في قصة نبي الله ورسوله موسى ونوح وعاد وثمود وإلى ذلك. فأولا الرد على هذا المشكك نريد أن نبين له أن الله سبحانه وتعالى أحاط بكل شيء علما. إذا ما سألك أحد المشككين وقال لك أن الحدث يتكرر أكثر من مرة في الصورة، فقل له أن الذي يعلو على الأحداث أو كلما على مكانك رأيت الحدث من زوايا متعددة، وكلما كنت في مستوى الحدث قلت رؤياك في خصوص الحدث. يعني الإنسان اللي واقف قصاد المشكلة هيشوف هيشوف زاوية أو زاويتين. الإنسان لو طلع الدور الثاني أو الدور الثالث هيبص هيلاقي على قدر إحاطته هيشوف الحدث من زاوية وزاوية وزاوية وزاوية. فلما كان الله سبحانه وتعالى يتصف بصفة العلو مع العلم، صفة العلو فوق 7 سماوات، فبهذا يرى الحدث من كافة جوانبه، يرى الحدث الواحد من كافة جوانبه، ومن هذا المنطلق الذي يخاطب به البشري، لأن الله سبحانه وتعالى يعلم ما هو كائن وما هو سيكون. فلكن من خطاب البشري الله سبحانه وتعالى في صفة العلو يبين له أن العلو هذا يرى الحدث الواحد من جميع زواياه، فيبدأ في سرد الحدث الواحد، حدث كذا وكذا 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 أثناء وقوع هذا الحدث الواحد. ومن هذه الأحداث التي جاءت في كلام الله سبحانه وتعالى القرآن الكريم المحكم المفصل حدث السفينة، وهي سفينة نبي الله ورسوله نوح عليه السلام. هذا الحدث تكرر في أكثر من صورة، ولكن تميز في موضعين، تميز الاختلاف في التكرار في موضعين. هذان الموضعان هما موضع سورة هود الآية 40 من قوله تعالى: حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها. هنا في هذا الموضع قال رب العزة: قل نحمل فيها. ثم جاء في موضع سورة المؤمنين الآية 27 قال رب العزة: فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا فاسلك فيها. يبقى الموضع الأول قال قال بالحمل احمل فيها. الموضع الثاني قال فاسلك فيها. هنا يتكلم هذا المشكك صاحب قصر المشاهدة وقصر الرؤية وقصر المعرفة بعقله القاصر، يقول لماذا قال احمل ثم عاد قال فاسلك. فهنا نبين لهذا العقل القاصر الحكمة والغاية من الله سبحانه وتعالى في تكرار الحدث الواحد بألفاظ متغيرة. نبدأ أولا بحدث الموضع سورة هود. ماذا قال؟ ما استعمل الله سبحانه وتعالى في هذا الموضع؟ استعمل لفظ حمل، لفظ حمل. في الموضع الثاني استعمل لفظ سلك. يبقى إذن لابد أن نقف على المعنى البلاغي في كل منهما، الفرق بين أن سلك وحمل من خلال المعنى من خلال المعنى البلاغي. نبدأ أولا بالمعنى البلاغي لخصوص حمل. حمل يتعلق بخصوص تغيير المكان في خصوص شيء ما. يبقى المعنى البلاغي حمل يتعلق بتغيير المكان، بتغيير المكان في خصوص شيء ما. صورة رفع الشيء أو تحريكه من مكان لمكان أو من اتجاه لاتجاه. يبقى
حمل أيا كانت الصيغة، فهي في إيه؟ في حدود أو في معنى رفع الشيء أو تحريكه من مكان لمكان. مثال ذلك نقول مثلا إيه؟ رفع شيء ما من على الأرض على الكتف، يبقى هنا حملت الحاجة من على الأرض إيه؟ على كتفي، يبقى من أسفل لأعلى. حمل رفع أشياء من على الأرض، حملها فين؟ في السيارة، يبقى هنا حمل أشياء أخذها من مكان إيه؟ لمكان، غير المكان، تغيير المكان في خصوص إيه؟ شيء ما. وهذا المعنى من حمل الذي يتعلق بخصوص تغيير المكان في شيء ما يتحقق من خلال 6 أوجه. الوجه الأول لا يشترط فيه التنظيم. إيه؟ التنظيم. نمرة 1 لا يشترط فيه التنظيم، لأن الغاية إيه؟ تحقيق الفعل، هو إيه؟ حمل الشيء من مكان لمكان. نمرة 2 يكون في العموم في المادي والمعنوي من خلال البدن، يكون إيه؟ في العموم مادي وبدني في خصوص إيه؟ خصوص البدن. يعني مثلا شيء مادي حمل حقيبة، حمل ثلاجة، حمل منضدة. ومن آيات القرآن نذكر دليلا من آيات القرآن نحو مثال موضع سورة الأنعام، يقول رب العزة: إلا ما حمل ظهورهما، الدابة تحمل إيه؟ تحمل المتاع. والشيء المعنوي إيه؟ الشيء المعنوي في الحمل هو حمل مسؤولية، حمل إيه؟ مسؤولية، حمل هم، الهم معنوي والمسؤولية معنوية. وكذلك قول رب العزة على سبيل المثال سورة الأنعام برضو: وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم. الوزر الذنوب يحملها الإنسان، ولكن هي من أصل إيه؟ من أصل فعل البدن في جوارح الفعل والعمل والقول، في جوارح البدن. نمرة 3 في القليل والكثير والكبير والصغير، مسؤولية بسيطة، مسؤولية كبيرة، أشياء صغيرة، موبايل صغير حمل موبايل، حمل حقيبة، حمل في السيارة أشياء كثيرة أو قليلة، يبقى في القليل والكثير والكبير والصغير. يكون نمرة 4 يكون في الثبات والحركة، الوجه الثبات إيه؟ والحركة. فالأم الحامل، الأنثى الحامل تتحرك وفي بطنها إيه؟ الجنين تحمله. الشجرة ثابتة وهي تحمل إيه؟ تحمل الثمار، يبقى مع الحركة والثبات. رقم 5 يعتمد له يعمل في مساحة وفيرة متسعة غير محددة. لفظ حمل يعمل في مساحة إيه؟ واسعة وفيرة غير محددة لخصوص إيه؟ لخصوص المكان، سواء في حجم الشيء أو مقداره. رقم 6 يعتمد على القوة العضلية، فتحميل الشيء لابد أن يكون له قوة. الشيء قل أو كثر، صغر أو كبر، كله له مقدار قوة معينة يتعامل معها في إيه؟ في حمله. رقم 7 الوجه الأخير لا يلزمه ثبات ولا تركيز، فإحنا عايزين ننفذ الأمر بس حمل الشيء من مكان لمكان، فمش محتاج إن أنا إيه؟ أركز ولا أكون ثابت. يبقى كده ده المعنى البلاغي الإيه؟ لحمل مع الأوجه التي يتحقق فيها. نبدأ في كلمة سلك والمعنى البلاغي المتعلق بها والأوجه التي يتحقق من خلالها. كلمة سلك تتعلق بثبوت ذات المكان، ذات المكان، مكان محدد أو حدث شيء محدد، يبقى ثبوت ذات المكان أو ثبوت ذات الشيء. في إيه؟ في المكان الضيق، وصورته الخروج من أضيق مساحة، من أمر متأزم، من مشكلة وقعت في الزمن الحاضر فأصبح في ضائقة، في أمر ضيق حل. الأوجه التي هناك قلنا أن هذا المعنى يعمل من خلال إيه؟ من خلال 7 أوجه. الوجه الأول احنا هناك في حملة قلنا إيه؟ 7 أوجه، وهنا 7 أوجه. هنا يشترط التنظيم والدقة والتحديد.
ليه؟ لأن الغاية خروج من المأزق، لازم استفاد من أقل شيء، أنظم وأحدد. نمرة 2، يكون في الخصوص الأشياء المادية فقط من خلال إيه؟ من خلال العقل، من خصوص الإيه؟ الأشياء المادية. ارجع للسبعة الأولانيين بتوع إيه؟ بتوع حملة، وتابع معايا السبعة بتوع سلكة. هنا في خصوص إيه؟ الشيء المادي من خلال العقل. نمرة 3، في الكثير والكبير، مشكلة كبيرة أو حدث كبير تشعب وتعدد، يكون في الحركة، لابد نتحرك عشان نخرج من هذا إيه؟ من هذا المأزق أو هذا الشيء الضيق الذي وقع. يعمل في مساحة محددة في مكان المشكلة، في مكان الحدث أو المأزق الذي إيه؟ طرأ إيه؟ فجأة. نمرة 6، يعتمد على القوة العقلية، فهذا أمر ضائق، أمر متأزم، مشكلة، يبقى لابد احنا إيه؟ نفكر فيها، نستخدم إيه؟ نستخدم العقل للخروج من هذه إيه؟ أزمة. رقم 7 والأخير، يلزمه الثبات والتركيز، لابد يكون في حال الثبات وتركيز حتى نصل لحل إيه؟ للمشكلة التي وقعنا فيها. نذكر أمثلة على هذه الدلالة في كلمة سلكة. نقول مثلا فلان حلت به مشكلة، لما تحل مش يقول ايه؟ سلك اموره، سلك اموره، اي خرج من شيء ضاق او شيء ضيق حاق ايه؟ حاق به او الم به. مثال اخر نقول ايه؟ تسليك ماسورة المجاري، تسليك ماسورتين المجاري. فهنا انت بتروح للمكان ايه؟ للمكان الضيق الذي سد بايه؟ بالوساخات، مكان محدد اللي هو ضاق بالوساخات، فايه؟ بتسلكه، بتعمل عمليه تسليك. سلك الكهرباء، سلك الكهرباء ده ليه سمي سلك كهرباء؟ لان الشعير الصغيره دي بتدخل في مكان ضيق، في مكان ايه؟ في مكان ضيق، فلذلك سمي ايه؟ سلك كهرباء. من دلائل القرآن في سورة الزمر يقول رب العزة: ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض. الينابيع هي المجاري الضيقة التي تأتي من خلال إيه؟ من خلال جريان الماء بشدة، مجاري ضيقة صغيرة تكون بسبب قوة إيه؟ قوة اندفاع الماء على الأرض. في موضع سورة المدثر يقول رب العزة: ما سلككم في سقر. سلك المكان الضيق، دل هنا ايه؟ المكان الضيق على شدة العذاب، شدة ايه؟ العذاب، ضاق، مكان ضيق. الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم صلاة عليه وتسليمه: من سلك طريقا يطلب به علما سهل الله له طريقا للجنة. سلك دل هنا بقى ان ايه؟ طلب العلم في صعوبة، طلب العلم في ايه؟ فيه صعوبة وفيه مشقة، علشان كده جاء لفظ ايه؟ لفظ سلك. وكان الجزاء من جنس العمل، ان الله سبحانه وتعالى سهل له طريق ايه؟ طريق الى الجنة نظرا للمشقة والصعوبة التي ايه؟ قبلها. هكذا نكون قد وقفنا على الفرق بين حمل وسلك، اللفظان اللذان جاء في موضع سورة هود وموضع سورة المؤمنون في حدث واحد. إذن بعد أن حققنا المعنى البلاغي والفرق بينهما، نأتي على الحدث لنبين لهذا المشكك أو لمن قصر غايته ورؤيته ومشاهدته الحدث أن يقول كرر الحدث مرتين، لماذا؟ نبدأ الحدث بداية من قوله تعالى في سورة هود، الحدث من أوله الأمر الأول، حيث قال رب العزة: وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. يبقى هنا الله سبحانه وتعالى وهو يعلم أن لن يؤمن بعد طول المدة 950 سنة يدعو، لن يؤمن خلاص إلا من قد إيه؟ آمن. فهنا أوحى الله سبحانه وتعالى إلى نبيه ورسوله نوح أن نصنع الفلك بأعيننا ووحينا، أي تحت مشاهدتنا، والوحي
سيخبرك كيف تصنع هذه السفينة، لأن أمر الذي سيحدث أول مرة يحدث، أول مرة يكون في مية بهذا الوضع، أو في الصحراء في مية بالطريقة دي، وأول مرة يكون في صناعة أمر هائل زي السفينة. فلا بد أن يكون في إيه؟ في خبير بهذا الأمر يوجه. فبوحينا أي أن الوحي أخبره بمساحة السفينة، شكلها، وضعها، مساحتها، حدها، كل ده من طريق ايه؟ من طريق الوحي. وبدأ نبي الله نوح بتصنيع ايه؟ بتصنيع السفينة. وربنا بقى وصف الوضع بقى: كلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. الأحداث حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور. فهنا الله سبحانه وتعالى أعطى علامة لنبي الله ورسوله نوح بعد بناء السفينة واستكمال. ستأتيك العلامة أو الإشارة التي تبدأ فيها تحميل إيه؟ تحميل الأزواج. فار التنور، طبعا دلالة فارة من خروج شيء من أعلى لأعلى. عندما تضع ماء على شيء ساخن فالماء يفور لإيه؟ لأعلى. فارة أي خروج شيء من أسفل لأعلى. التنور هو من أنارة ظهور الشيء، ظهور الشيء هو شيء جلي واضح، شيء وضح وجلي، نار، استنارة. يبقى المعنى شمولية. وفار التنور أي ظهر ارتفاع الماء من الأرض لأسفل واضح. لما تكون خروج الماء وضح خروجه من الأرض وظهر، عندها ابدأ في تنفيذ الأمر، وهو إيه؟ الحمل. احمل، قل نحمل فيها، قل نحمل فيها، كان الأمر الأول. طبعا احمل فيها هنا بقى إيه؟ بدلالة كلمة إيه؟ بدلالة كلمة حملة. فبدأ النبي يحمل إيه؟ يحمل الأزواج، يحمل الأزواج من نبات وحيوان. فين؟ في السفينة. حركة، طبعا دلالة كلمة حمل ايه؟ الحركة المتابعة دون تنظيم ولا ترتيب. عموم الأزواج، كثير وقليل، صغير وكبير. فعرض وطول مساحة السفينة، اعتمادا على القوة العقلية دون تركيز أو ثبات، لأن الغاية ايه؟ الغاية تنفيذ الأمر وتحميل الأزواج. يحمل يحمل يحمل. هو طبعا ايه؟ هو والذين امنوا معه. هم كان عددهم قليل، باذن الله سوف نقف على ايه؟ على عدد الذين امنوا معه في فيديو اخر ان شاء الله من خلال الاعجاز العددي. فبعد او اثناء تحميل الازواج، ازواج طبعا ايه؟ كل شيء زوجين، النبات والحيوان. ليه؟ لأنها تقوم حياة جديدة في أزواج مادية، في الأزواج اللي هي مادية من الآلات الزراعية، الأواني اللي هياكلوا فيها، النبات، الحيوان. ليه؟ لأنه هيبدأوا حياة جديدة، أمة ثانية بعد الطوفان. هذه الأمة الأولى من لدن آدم حتى الطوفان. بعد الطوفان ستبدأ الأمة الثانية، ستبدأ الأمة الثانية التي ستكون حتى قيام إيه؟ هي قيام الساعة التي منها إيه؟ التي فيها نحن الآن. يبقى أخذ من كل شيء زوجات، من أشواء من الجمادات والنبات والحيوان زوج. بعد ما حمل فوقف النبي فوجد أن المساحة السفينة ما تبقى منها لن يكفي لما تبقى خارج السفينة. ده لسه في أزواج ما تحملتش، ده لسه في آلات ما حطيناهاش، ده لسه في أواني فخارية وحاجات ما حطيناهاش، وحدايد وحاجات للزراعة وحاجات للصناعة ما لم نضعها في السفينة، وبقية الأزواج. فهنا وقف النبي شارد الذهن، مأزق، مشكلة، أمر ضاق عليه، أصبح في الزمن الحال حاضر في إيه؟ في مشكلة. فماذا يفعل النبي حيال تنفيذ أمر الله الذي لم ينفذه؟ قالوا له احمل فيها من كل زوجين اثنين. حمل السفينة بوحي، مصنعة بوحي. ماذا العمل؟ ماذا يفعل النبي؟ هنا كان التوجيه والتبصير من رب العزة في الموضع الثاني، سورة المؤمنين، الذي بدأ بقول ايه؟ فأوحينا إليه، بالضمير بقى هنا، والفاء تفيد التعقيب والسرعة، أي عقب هذا الأمر الثاني الأمر الأولاني اللي هو يقول نحمل فيها. هنا جاء بالفاء تعقيب بعد الموقف الأول أو بعد الأمر الأول جاء الأمر إيه؟ جاء الأمر الثاني. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا. فإذا، هنا الفاء برضو، فإذا جاء أمرنا، بأكد عليه. يبقى ليه ربنا هنا أعاد نفس الصيغة؟ يعني في سورة هود حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها. هنا
كرر نفس الكلام، فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا، يبقى لي كرر للتأكيد على نفس المكان لنفس الحدث، يعني لا متعلق بالأمر الثاني متعلق بالأمر الأول في حدث الواحد اللي هو إيه؟ تحميل الأزواج في السفينة اللي هي كانت في إيه؟ في المشكلة. فأوحينا إليه أعقب تعقيب بسرعة، الوحي جاب بسرعة بقى لما لقى النبي واقف محتار في المشكلة، أن اصنع الفلك فإذا جاء أمرنا. طبعا الأمر الثاني فاسلك، من معنى ايه؟ من معنى سلك، المعنى البلاغي الذي وقفنا عليه من 6 ايه اوجه. الفاء السرعه والتعقيب، ليه؟ الارض بتطلع الميه بتزيد، السماء بتنزل الميه بتزيد، عايزين ننفذ ايه؟ الامر عشان في وقت زمن ايه؟ في زمن محدد السفينه. فهنا جاء الامر الثاني فاسلك بالفاء التعقيب والسرعه، فاسلك فيها بالمعنى البلاغي الايه؟ لكلمه سلكه. ايه هو المعنى البلاغي لكلمه سلكه؟ التي تعمل فيها اللي هي التنظيم والتحديد. التنظيم ايه؟ التنظيم والتحديد. في ايه؟ في تنظيم وتحديد، إعادة ترتيب أماكن الحيوانات والنباتات والآلات الزراعية والآلات اللي تحت الزراعة والآلات الطعام وكل الأشياء اللي حمل فيها زوجين، حدد وعاد نظم تاني من جديد، تنظيم وتحديد لإعادة ترتيب اللي كان بالأول بطريقة عشوائية في إيه؟ في التحميل. نمرة 2 تخصيص الأماكن، خصص لكل شيء مكان، هنا بقى الكبير وهنا الصغير، هنا الكثير وهنا القليل، مساحات محددة، عاد وتنظيم، اعتمد على ايه؟ على القوة العقلية بقى، هنا بدأ يفكر كده ويستفاد من المساحات الضيقة، من المساحات ايه؟ الضيقة، يصلح ويوازي هنا ويركن هنا ويحط هنا، ليه؟ عشان يستفاد، عشان يبدأ ايه؟ يبدأ يصلح الوضع اللي كان عشوائي بلفظ ايه؟ التحميل، بلفظ ايه؟ التحميل. وهنا كان تمام الأمر، حلت المشكلة، وكل الأزواج من نبات وحيوان وجماد، كل الأزواج تحملت فين؟ حملت في السفينة. وقد تزامن انتهاء من تحميل الأزواج بكافة مع كثرة الماء، خروج الماء من الأرض والماء من السماء، فبدأت السفينة خلاص الماء بقى عند نص الأقدام فوق الركب، حمل انتهى من التحميل، بدأت السفينة ايه؟ بدأت السفينة تطفو على وجه الماء. وهنا كانت السفينة تسير إلى بأمر الله إلى مكان آخر لبناء أمة جديدة تبدأ بالعهد الثاني، أمة سيدنا نوح اللي هي ايه؟ بعد الطوفان. وإلى هنا نقف إلى هذا الحد في هذا الجزء المخصص في حادث السفينة بين سورة المؤمنين وسورة هود، وبإذن الله تعالى نواصل بقية الحدث في الصورة البلاغية المتعددة والمتنوعة في خصوص هذا الحدث من خلال عدد الذين آمنوا والصورة البلاغية وأهلك إلا من آمن وحتى يأتي عذاب يخزيه ولماذا الغرق حل كان سبب العذاب لأمة سيدنا نوح، وإلى كثير من هذه الصورة البلاغية التي نواصل بها إن شاء الله تعالى في فيديو آخر. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.